السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي وصلنا للدرس رقم 14 اللي متعلق بلا فاكتور افوار. On a vu précédemment qu'une facture doit est adressée par le fournisseur à son client à la suite de la livraison des marchandises vendues. شفنا من قبل على ان لا فاكتور دوا هي الفاكتوره العاديه اوردينير اللي تيصيفطها لو فورنيسور لي كليون ديالو، تيقول له ها هو المونطون اللي خصك تخلصني en contrepartie داك لي مارشانديز اللي صيفط لك. Cependant, dans le cas où le client retournerait au fournisseur une partie des marchandises livrées pour un défaut ou pour la non-conformité avec la commande passée, ou bien il lui réclame des réductions commerciales supplémentaires, le fournisseur doit à ce moment-là adresser au client une deuxième facture appelée facture avoir. يعني في الحالة ديال la facture avoir, le client تيرد une partie ديال les marchandises من لي مارشانديز لو فورنيسور بسبب عندنا جوج ديال الاسباب، يا اما لقى فيهم ديفو ولا ما لقاش سلعه هي هذيك. هذا هو السبب باش لو كليون تيرجع لو فورنيسور ديالو اون بارتي ديال لي مارشانديز، ولا تي ريكلامي ليه دي ريدكسيون كوميرسيال سوبليمونتير. هادوك اللي زياده على لي ريدكسيون كوميرسيال اللي كانوا في لا فاكتور دوا، لو فورنيسور كيزيد له دي ريدكسيون سوبليمونتير كوميرسيال سوبليمونتير. في هاد الحالات هادو لو فورنيسور تيصيفط ليه اون اوتر فاكتور اللي كتسمى فاكتور افوار. Ainsi, on peut dire que la facture avoir est contrairement à la facture doit constate la dette fournisseur envers ce client à la suite de عندنا جوج ديال الاسباب. يعني لا فاكتور افوار هي العكس ديال لا فاكتور دوا. هنايا لو فورنيسور تيرد الفلوس لو كليون، يعني بحال اللي كتسمى الفورنيسور تيخلص لو كليون ديالو، ماشي العكس. يعني في الحاله الا كان لو كليون غادي يرجع اون بارتي دي مارشانديز اون كونتر بارتي، لو فورنيسور غادي يرجع له الفلوس، باينه ماشي غادي يرجع له لي مارشانديز غير هكاك. دونك ضروري لو فورنيسور حتى هو غادي يرجع له لو كليون. Donc, à la suite de réduction commerciale ou financière accordée au client hors facture doit، يعني ما كيستافد عاود من دي ريدكسيون كوميرسيال اللي ماشي هما اللي كانوا ديجا في الفاكتور دوا، يعني كيزيدوا دي دوطر ريدكسيون، ولا روتور دو مارشانديز فوندو او دومبالاج كونسيني، ولا لا روتور نتاع لي مارشانديز. يعني كما قلت لكم لو كليون هنايا في هذه الحاله تيرجع دي مارشانديز لو فورنيسور. دونك عندنا جوج الحالات نتاع لا فاكتور افوار. الحاله الاولى عندنا دي ريدكسيون كوميرسيال لي 3 زير، والحاله الثانيه لا روتور دو مارشانديز. في التمارين اللي جايين في لي دو زيكزارسيس غادي يكونوا على هاد الحالات هادو بجوج. l'exemple الاول la réduction commerciale. Donc le 7/7/2019, le fournisseur X adresse à son client Y la facture 50 suivante. عندنا des marchandises brutes اللي هما hors taxe 50,000 درهم، TVA 20%، escompte، remise، transport forfaitaire ولا TVA bien sûr نتاع le transport. هذه la première opération اللي متعلقه بلا فاكتور العاديه. دابا في le 9/7/2019 le client Y réclame à son fournisseur X un rabais de 5% pour la mauvaise qualité de la livraison. يعني لو كليون ديالو قال له اودي هاد لي مارشانديز راه وصلوني معطلين، ولا عندك واحد اون ليفريزون اللي كي اون موفيز كاليتي، دونك هنايا خصني نستافد واحد اون اوتر غابي ديال 5%. Le fournisseur accepte la demande de son client et lui adresse l'avoir correspondante. يعني le fournisseur يعني قبل ليه بهذا الطلب ديالو وصيفط له واحد اون فاكتور اون اوتر فاكتور اللي هي لا فاكتور افوار. داكور. دونك في الاول تنديروا لا فاكتور دوا العاديه، راكم كتعرفوا دابا ديروها الفاكتوره العاديه. دونك غادي نسربي باش ما نطولش عليكم الفيديو. دونك هذه هي لا فاكتوره هذه مع لو جورنال لونجسترومون شي لو فورنيسور وشي لو كليون. دونك لو فورنيسور خلاص بحال ديما هو اللي تيبيع لي مارشانديز، عنده دي فونت اي برودوي اكسسوار اللي متعلقين بلو ترونسبور، ومع لا تي في ديالهم بجوج.
في الديبي عندنا لو كليون خلاص يتخلص لينا اكريدي ومع لي سكونط اكوردي. شي لو كليون عاود هو شرا وخلص ترونسبور وخلص حتى الضريبه عليهم بجوج ريكوبيرابل سور لي شارج عليهم بجوج، وفي الكريدي خلص اكريدي دونك فورنيسور ومع لي سكونط اللي استافد منه. هنايا لا فاكتور افوار. دونك لا فاكتور افوار تنبداو بلو مونطون نتاع الغابي. هاد لو مونطون ديال الغابي تيساوي لينا لو مونطون بروت فوا لو طو نتاع الغابي اللي عطاوه لينا لي دوموندي اللي هو 5%. دونك 50,000 فوا 5% اللي هي 2500. ومن بعد من لو مونطون ديال الغابي تنطبقوا عليه لي ميم ريدكسيون كوميرسيال وفينانسيير اللي استفد منه في لا فاكتور دوا. يعني عندنا هنايا جوج، عندنا غوميز دو 4% وعندنا اسكونت دو 2%. نتمنى تكون الفكره وضحات. فهاد لا فاكتور افوار لو كليون تيستافد، ماشي تيستافد ولكن غادي يطبق عليه غادي يطبق عليه لي ميم ريدكسيون كوميرسيال اي فينانسيير اللي طبقوا على لا فاكتور دوا. دونك هنا عندنا الغوميز دو 4% ولي سكون دو 2%. خلاص وكتبقى القاعده هي هذيك لو نيت كوميرسيال لو نيت فينانسيي او لا تي في ا 20% و لو نيت ا فوتر كريدي. يعني لو نيت ا فوتر كريدي يعني هذاك لو نيت اللي غادي يوصلك، هذاك لو نيت اللي غادي نخلصك انا فيه، اللي انا اللي غادي نرجعو لك، لو فورنيسور اللي غادي نرجعو لو كليون. داكو اللي هو 2822.4. هذه هي لا فاكتور افوار. لا فاكتور دوا الا كانت اون فونت، ولكن لا فاكتور افوار الا كانت ان غابي ان اوتر غابي ان اوتر غابي ولا لا روتور دي مارشانديز. بالنسبه لونجسترومون شي لو فورنيسور، انا درت لكم هنايا كمقارنه بين لونجسترومون في اون فاكتور اللي هي عاديه ولونجسترومون لا فاكتور افوار. بالنسبه لا فاكتور دوا شنو كنا تنديرو فونت دو مارشانديز في الكريدي. علاش؟ حيتاش عندنا اون ديمينيسيون ديال لا فالور دي مارشانديز شي لو فورنيسور مع لا تي في فاكتوري ديالها. هذيك لا تي في فاكتوري ديما لاصقه مع الفونت ولا اشا. وفي الديبي تنديرو لو كليون وتنديرو لي سكونط اكوردي مفهوم. ولكن في لا فاكتور افوار ما تنديروش هادشي. لا فاكتور افوار راه بحال منين بحال هنا كان انوليو هذوك لي كونط اللي عندنا، ماشي تنانوليوهم ولكن تنانوليو غير اون بارتي على حساب داك لو مونطون تاع الغابي. فهاد الحاله هذه هنايا لو كليون في بلاصه ما غادي يخلص هذاك لو نيت ابي اللي كان في لا فاكتور دوا، غادي يخلص غادي يخلص هذاك لو نيت ابي موا ناقص هذيك الريدكسيون كوميرسيال جديده اللي عندنا في لا فاكتور افوار. وفي الحاله الا كان لو كليون ديجا راه خلص هذاك لو مونطون ديال لا فاكتور دوا، هنا في هذه الحاله لو فورنيسور غادي يعطيه هذيك 2822.4 اللي كاينه في لا فاكتور افوار، غادي يعطيها لو كليون. دونك اي بار كونسيكون لا كريونس ديال لو كونت كليون غادي يهبط، وبيان لا فالور نتاع لو كونت كليون غادي تهبط. كانت في الاول طالعه في لا فاكتور دوا ولكن غادي تهبط في لا فاكتور افوار، ما بقاش لو ميم مونطون. نتمنى تكونوا فهمتوا. في هذه الحاله قلت لكم كاين لا ديمينيسيون ديال لو كونت كليون. دونك في لو كا نتاع لا ديمينيسيون دو كونت كليون تنديروه في الكريدي، ما تيبقاش في الديبي. علاش؟ بوغ انولي هذيك لا ديمينيسيون لي طراس غادي نحيدوها. وبنفس الطريقه كنديروها لي دوطخ كونت. لي سكونت اكوردي حتى هو غادي يتانولا ب 48 هاد لا فالور ديال 48 ما غتبقاش، غتانولا. وفي الديبي في بلاصه ما نديرو لا فونت دو مارشانديز، علاش هنايا ماشي لا ديمينيسيون ديال لي مارشانديز، ما رجع ليناش لي مارشانديز، ما عندناش اون اوغمونطاسيون دي مارشانديز.
ما رجعناش هنايا في هذه الحاله لو كليون لي مارشانديز، ولكن استافد من الغابه دو 5%. دونك هنايا في الديبي في بلاصه ما غنديرو الفوند دو مارشانديز، غادي نديرو لي 3 زير اكوردي. علاش اكوردي؟ حيت لو فورنيسور هو اللي دارها، هو اللي اكورداها لو كليون. نتمنى تكونوا فهمتوا. الا ما فهمتوش عافاكم كتبوها ليا في الكومونتير. دونك في هذه الحاله هذه لو كونت كليون غادي يهبط، دونك لانولاسيون غنديرو في الكريدي في بلاصه الديبي، مع لي سكونت اكوردي حتى هو غادي يكون عندنا في الكريدي. وفي الديبي تنديرو لي 3 زير. علاش؟ حيتاش عندنا في لا فاكتور دوا ولا في لا فاكتور افوار عندنا اون ريدكسيون كوميرسيال، دونك غادي نديرو لي 3 زير اكوردي مع ليطا تي في فاكتوري بيان سور. داكشي اللي عندنا في لا فاكتور غادي نحطوه في لو جورنال، ولكن لي كونط غيتقلبوا. دونك هنايا انا خديت لكم واحد ان اكزامبل ديال لو كونط كليون. دونك في لو 7 كان عندنا لو كونط كليون في الكريدي 2000. في لو 7 كان عندنا في الديبي كان عندنا في الديبي 57360 ياك. كان عندنا في سيتون كريونس ديال الكليون. دونك غادي يخلصنا ان مونطون ديال 57360 في لا فاكتور دوا، فاكتور الاولى العاديه. ولكن اكوز ديال لا فاكتور افوار ولا اكوز ديال الغابي لو كليون ما بقاش غادي يخلصنا بداك لو مونطون ديال 57360، ولكن استفاد من اون اوتر ريدكسيون. بالتالي غادي نقصوا لينا لا كريونس غتنقص باياش ب 2822.4. هذيك اللي درناها في الكريدي باش يولي عندنا ان سولد كي ديبيتور اللي ب 54537.6. هذاك اللي مكتوب بالحمر هذاك هو لو نوفو ولا لا نوفيل فالور نتاع لو كونت كليون. دونك لونجسترومون شي لو كليون عاود نفس الطريقه تنقلبو، تنديرو لا كونترباساسيون دي كونت على حساب لو مونطون اللي عندنا في لا فاكتور افوار. عندنا هنايا لو فورنيسور في الديبي، ما مولفش يكون فورنيسور في الديبي، ولكن في هذه الحاله هذه غادي يكون عندنا في الديبي مع لي سكونط اوبتوني. في الكريدي عندنا لي 3 زير اوبتوني، حصل على واحد هو اللي حصل اوبتوني، حصل على غابي ديال 5%. غادي يكون عندنا في الكريدي مع لا تي في ريكوبيرابل. دونك تنديروا لانيولاسيون. وهذاك اللي بالحمر هذاك لونجسترومون اللي خاص بلا فاكتور دوا، واللي بالزرق افوار. نتوما ديروا ديال افوار، عندكم تمشيو ديروا هذاك الاحمر هذاك باش تشوفوا الفرق بيناتهم. هذاك الاحمر انا زدتو لكم، الا كنتو فاهمين مزيان راه هذاك الزرق هو لونجسترومون ديال لو كليون. هذاك هو لو جورنال ديال لو كليون ايكغيك غادي يكون فيه هادشي. غادي ندوزو لو دوزيام اكزامبل لو كا ديال لو روتور دو مارشانديز. دابا هنايا لو كليون غادي يرجع دي مارشانديز، ماشي استفدش من الغابي ولكن غادي يرجع دي مارشانديز. دونك لو فورنيسور اكس ادريس ا سون كليون ايكغيك لا فاكتور سويفونت. عندنا لو مونطون بروت وعندنا ريميز، عندنا اسكونت، عندنا ترونسبور ولا تيفيا ديال الترونسبور. في الدوزيام اكزامبل لو فورنيسور adresse à son client la facture avoir relative au retour ديال 12000 dirhams de marchandises. دونك هنايا عندنا لا retour des marchandises. ما عندناش une autre réduction commerciale، ولكن عندنا هنايا لا retour. دونك هي لا فاكتور دوا هي هذيك كتطبقوا نفس، يعني كتحسبوا الغميس، كتحسبوا لي سكونط لي نيت كوميرسيال وفينونسيي تي في ا ترونسبور و تي في ديال الترونسبور او لو نيت ا بي. لونجسترومون كونطابل نفس الطريقه شي لو فورنيسور، يعني كتشوفوا لي زيليمون اللي عندكم في لا فاكتور كتدخلوها في الجورنال شي لو فورنيسور
chez le client. ندوزو la facture avoir. Donc هنايا la facture avoir هنا ما تنديروش الغابي في الاول، ما تنديروش المونطون ديال الريدكسيون، ولكن كنديروا المونطون ديال الغوتور. دونك رد لينا 12000 درهم ديال السلعه في هاد لوبيراسيون. تنطبقوا عليه لي ميم ريدكسيون، remise 4%, escompte 2% et la TVA. وفي الاخر لو نيت ا فوتر كريدي 13547.52. هذا هو لو مونطون لو نيت ا فوتر كريدي. دونك لونجسترومون ديال لوبيراسيون شي لو فورنيسور. دونك هنايا شنو غادي نديرو؟ دونك هنايا لو كليون كانوا عنده دي مارشانديز، رد 12000 درهم تاع لي مارشانديز لو فورنيسور. دونك هنايا لو فورنيسور لو كونت ديال فوند دو مارشانديز اللي مولف تيكون في الكريدي راه طلع لينا، راه طلعات لا فالور ديال لي مارشانديز شي لو فورنيسور، عمر ليه لو ستوك بهذوك لي مارشانديز اللي ديال لو كليون. لا بارتي ديال لي مارشانديز ديال 12000 درهم. دونك هنايا ما غاديش يبقى الفوند دو مارشانديز في الكريدي، غادي يولي عندنا في الديبي. مزيان، هذا هو الفرق بين الكا ديال ريدكسيون كوميرسيال والكا ديال غوتور دو مارشانديز. هنايا غادي نديرو فوند دو مارشانديز في الديبي. علاش؟ قلت لكم كاينه اون اوغمونطاسيون ديال لا فالور دي مارشانديز، l'augmentation du compte 7. في الحاله نتاع l'augmentation du compte 7 ديال البرودوي تنديرو في الديبي، تنديرو لا تي في فاكتوري حتى هي ديما لاصقه مع الفونت او بيان اشا على حساب. عندنا لو كليون في الكريدي و لي سكونط اكوردي. كليون عندنا في الكريدي عندنا اون ديمينيسيون ديال الكريونس، عاود درناه في الكريدي. دونك هذا هو شي لو فورنيسور شي لو كليون. عاود عندنا فونت ديال لي مارشانديز، لاشا دي مارشانديز في الكريدي، حيتاش عنده هو اون ديمينيسيون ديال لي مارشانديز. ما بقاتش عنده 12000 درهم ديال لي مارشانديز في ستوك، مي رجعها لو فورنيسور. دونك اون ديمينيسيون غادي نديروه في الكريدي مع تي في ريكوبيرابل. وفي الديبي عندنا فورنيسور و لي سكونط اوبتوني. صافي، هذه هي لا فاكتور افوار. نتمنى تكونوا فهمتوا لا فاكتور افوار. الا ما فهمتوش شي حاجه كتبوها في الكومونتير ان شاء الله غنجاوبكم. راه هاد لي فاكتور ماشي شي حاجه اللي صعيبه، فهموا غير لا لوجيك، فهموا عافاك ما تحفظوش التمارين، مي فهموا الا حفظتوا التمارين راه غادي تدوخوا مع الارقام ما تبقاوش تحفظوا التمارين، ما تبقاوش تحفظوا لونجسترومون كونطابل. فهموا، الا فهمتوا لا لوجيك دي شوز سورتو في لا كونطابيليتي خصها الفهامه. الا فهمتوا المنطق راه لونجسترومون ما يتحيد لكمش من الراس، حيتاش نتوما فاهمين ديجا لا لوجيك، فاهمين لا لوجيك ديال لا فاكتور دوا ولا فاكتور افوار والميكانيزم نتاع الديبي والكريدي، الميكانيزم ديال الجورنال. فوقاش نديرو الديبي، فوقاش نديرو الكريدي، فوقاش كنقلبو تنديرو لا كونتر باساسيون ولا لانولاسيون ديال اون بارتي من المونطون. دونك لو كور سويفون غادي يكون على لا كونسينياسيون des emballages. Ou merci pour votre attention. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.